راهم يصروا بزاف صوالح في هذا المونديال، بالك بزاف ناس ما راهمش منتبهين لهاد الصوالح اللي راهم يصروا. صاحبنا همه الوحيد انه يتفرج Coupe du Monde ويستمتع وتخطي راسي وتفوت. لا بغا يهضروا في الاسلام ولا يطعنوا في الاسلام والمسلمين ما يهمش الامر، المهم انا نستمتع. والسلام عليكم. كرة القدم ولا كأس العالم ولا هاد الصوالح بصفة عامة سلاح فتاك موجه لضرب الأمة الإسلامية وضرب عقيدة المسلمين. الحاجة الأولى غادي ندو رؤوس أقلام من هاد الصوالح اللي راهم هاد الصهاينة يحوسوا يحاربونا ويحاربوا المسلمين بهاد الصوالح. الحاجة الأولى لاعب كرة القدم مهما كان، surtout هادو تاع الكور، راه قدوة للمسلمين. كاين بزاف مسلمين يقتادوا بالجوارة، يعرف اش يبغي، يحسن كيفه، يعرف اش يبغي في حياته اليومية، يتبع les stories تاعه، المهم مقتدي به تماما. وكون تجي تسقسي على غير اسم النبي صلى الله عليه وسلم وين زايد ومنا ما يعرفش. حاجة الزوجة راهم من نساء يدخلوا les stades، يدخلوا القهاوي بألبسة فاضحة. نهضروا على النساء تاع الأمة الإسلامية كاع كيما داروا، وراكم تشوفوا بلا ما نقول لكم. حاجة الثالثة اللي غادي نهضروها سياسة تجويع الشعوب. نعطيك مثال، الناس راهي تموت بالجوع، كاين اللي ماشي لاقي شي ياكل في بزاف دول اسلامية، ماشي لاقي شي ياكل، والشعب تاعه ماشي لاقي شي ياكل، ويصرفوا الملايير الممليره على كرة القدم. على بالي بزاف ناس ما غاديش تعجبهم هضرتي، شاولا انا نقول كلمة الحق وانت دبر راسك، انتقدني ولا دبر راسك. صاي انا راني جاي هنا نفطن فيك البريق، صها داقولو تبع معايا. الصهاينة هادو بدية تاع Coupe du Monde، الافتتاحات الثلاثة اللي شفتوهم في الدول هادو اللي راهي دايرة اللي تستضيف كاس العالم، الدخلة اللي دخلوها في الاحتفالات تاعهم فيها شعار الماسونيه وانواع تاع الماسونيه بكل انواعها في هذه الاحتفالات شفناها، ما تنجمش تفرجها ولا تشوفها انت كمسلم. صح ما عليناش. وش زادوا داروا تاني، تبع معايا هنا شا زادوا، عليك شا زادوا الاعلام تاع الدول كاع كيما راهم داروهم في الارض باش الناس اللي تفوت تعفس عليهم. وتبع معايا هنا اهانه كبيرة للمسلمين. تبع الاعلام تاع السعودية فيه لفظ الجلاله وتاع التوحيد لا اله الا الله. تبع معايا تاني الاعلام تاع العراق فيه الله اكبر، هذا باش يبهدلوا المسلمين. تبع معايا هذا بزاف ناس ما انتبهولاش، وهذه اهانه كبيرة للمسلمين. وكاين بزاف صوالح راهم يصروا في هذا المونديال باش ما نهضرش عليهم باش الفيديو ما يجيش طويل. المهم هاد الخنازير راهم يحاربوا فينا ويحاربوا في المسلمين، يحاربوا فينا سياسيا ثقافيا دينيا، بكاع الانواع راهم يحاربوا في المسلمين. اللهم اني بلغت. السلام عليكم.